السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم غادي نشوفوا كيفاش غنوجدوا هذا الكاطو فريزي. غادي نحتاجوا جوج ديال البيضات، 40 60 غرام ديال السكر سنيده و60 غرام ديال الطحين. غادي نطربوا جوج د البيضات مع السكر سنيده تنزيدوها بشويه بشويه، وغيبقى يطرب داك البيض حتى تيولي بيض، اللون ديالو تيولي فاتح، ما تيبقاش صفر. اذا مني تيولي موسو بهذا الشكل هذا، تنحيدو داك الفوي د العجانه وتنخلطو غير بيدينا. ملي تنزيدو الطحين بالفوي مانويل، تنزيدو داك الطحين بشويه بشويه من التحت للفوق، من التحت للفوق تنخلطو باش داك الهواء ديال البيض اللي طربنا ما يمشيش لينا، تبقى موسوس. ومن بعد تنديروها في بابي سولفوريزي في الطاوه وندخلوها الفران 160 درجه 12 دقيقه. ودابا ندوزو ونشوفو كيفاش غادي نوجدو لا كريم باتيسير. غير نحتاجو 3 ديال صفر البيض، 30 غرام مايزينا، 80 غرام سكر سنيده، 360 مليلتر د الحليب، وهذه الروح د الفاني. ممكن ديروا العود ديال الفاني او ممكن ديروا هاد الروح ديال الفاني، اختياريه. اذا تناخذوا داك الحليب وتنديروه في فوق العافيه تيسخن لينا، ماشي يفيض، غير يدفى لينا يسخن. وتناخذوا داك الصفر د البيض تنزيدوا عليه سكر سنيده وتنخلطوا مزيان. ومن بعد تنزيدوا المايزينا حتى تيندمجوا لينا هاد العناصر هادي كلها. هذاك الفاني تنزيدو حتى تيدفى ليا الحليب، عاد كنزيد الرويز ديال المعلقه صغيره، غير باش ملي كندوقوا داك، ملي كنبداو ناكلوا ديك لا كريم كيجينا فيها لو غود الفاني اللي هو زوين بزاف. وإلا لقيتوا العود الفاني استعملوه، راه كيجي احسن واحسن. اذا تنحركوا مزيان حتى تيتخلطوا لينا العناصر كلها. تنجيبوا الحليب ديالنا اللي تيكون دفى لينا فوق البوطه، وتنزيدوا عليه شي شويه على هذاك الخليط د البيض. نخلطو مزيان بسرعه قبل ما لان تيكون سخون باش ما يطيبش لينا داك الصفر د البيض. وتنعاودو نرجعوه لداك الحليب الاخر، ما نخليو حتى شي حاجه في البول، ونردوه فوق البوطه باش طيب لينا هاد لا كريم ويدينا ما تحبسش على التحراك حتى تتعقد لينا ديك لا كريم، وكتولي تشكل لنا هاد كتولي دوك البويقات اولا الفقاعات اللي كيخرجوا، تنقول لهم دوك البويقات. فوالا، من بعد كنزيدو عليها 15 غرام ديال الزبده وتنخلطو. ومن بعد كنكونوا ديجا مرطبين 4 ديال الوراق الجيلاتين ونص في الماء بارد، تنعصروهم مزيان بين يدينا وتنزيدوهم على ديك لا كريم وتنبداو نحركو حتى تذوب. تنغطيوها بواحد الفيلم او كونتاكت باش ما تشكلش لنا واحد القشره، واحد لاكروت. الا تشكلات لنا ديك لاكروت راه كتفسد لنا لا كريم. ندخلوها للثلاجه تبرد وندوزو لا جينواز. ملي كطيب لنا تنقطعو جوج ديال الشكل ديال بحال هذا الشكل هذا دائري. شوفوا نتوما الشكل اللي بغيتو ديريو به الكاطو، مربع او اللي بغيتو. كنحتاجو الفخيز مقطع على جوج طرفات ديال الفخيز والسيرو باش غادي نسقيو الجينواز. هنا كنديرو 430 مليلتر ديال لا كريم فريش وتنطربوها تنطلعوها. غنحتفظوا بها في واحد البول باش غادي نزيدوها على الكريم باتيسير. في نفس البول اللي طلعنا فيه لا كريم فريش غادي نزيدو عليه لا كريم باتيسير اللي بردات لينا في الثلاجه. وغادي نديرو هاد الكا او لافي باش كنطلقوا ديك لا كريم. وتنبداو ملي كتطلق لينا مزيان، شوفوا كيفاش كتولي لا تيكستور ديال، يعني القوام ديال لا كريم. تنبداو نزيدو عليها ديك لا كريم فريش اللي طلعنا بشويه بشويه، وتنخلطوا حتى تندمج لنا العناصر بجوجهم. ملي كيندمجوا لينا مزيان وكتخلط لينا لا كريم باتيسير مع لا كريم فريش، كتعطينا هاد لا كريم هادي بهاد القوام هذا. تنحتفظوا بها في البوش هادوي باش نستعملوها في الوقت ديال المونتاج ديال الكاطو ديالنا. على فكره هاد لا كريم راه كتجي لذيذه وغزاله. ندوزو دابا باش نمونطيو الكاطو ديالنا. كنحتاجو هذاك لو بابي تنحطوه من التحت، ناخدو الساخ اللي غنخدمو به ونحطو الجينواز الاولى اللي قطعنا. تنسقيوها بداك لو سيرو ديال الفريز، هو الفريز مطحون مع السكر سنيده، تيغلى حتى تيذوب داك السكر سنيده، ونزيدو عليه معلقه ديال الحامض وتنخليوه يبرد باش نسقيو به لا جينواز. ندوزو من بعد غناخدو داك الفريز اللي قسمنا على جوج، حيدنا له ديك النباته الخضراء وقسمناه على جوج. وخصو يكون كله قد قد باش ملي كنحطوه ما تجيش وحده عاليه على وحده، كيجي وحده قد وحده. تنستمروا بهذه العمليه حتى تندوروا السيركل كامل بحال هذا الشكل هذا. ودابا غادي نجيبوا ديك لا كريم اللي وجدنا قبيله، وغادي نبداو نديروا اول حاجه الكريم ما بين كل فريز وفريز، كل حبه وحبه. وندخيو ديك لا كريم مزيان لان هذيك هي اللي غادي تسودي لينا لي فريز كلهم اللي دايرين على هذا الكاطو هذا، بحيث ملي غنحيدوا داك السيركل غادي يبقاو شادين لينا مزيان.
غادي نستمروا في الطريقه ونديروا لا كريم الوسط، ونجيبوا سباتول ونضغطوا ما بين كل حبه وحبه الفخاز بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا، باش تدخل لا كريم مزيان وتتجمع لينا اولا تتسودي لينا دوك لي فخاز اللي حطينا. ومن بعد كنجيبوا الطريفات ديال الفخاز اللي قطعنا رقيقين وتنحطوهم في الوسط. راه تنهضروا دابا على فخيزيه، يعني خصو يكون عامر فخاز. على فكره كتجي زوينه ولذيذه وطري فريش هذا الكاطو هذا. كنعاودو نغطيو بلا كريم، تنغطيو مزيان حتى كيتغطى لينا الفخاز كامل. ومن بعد كنجيبو سباتول باش هنا في هذه المرحله اون فاليسي داك الوجه ديال الكاطو. تن تنجرو هكذا من اليمين والشمال والفوق والتحت باش كيشكل لنا واحد السطح مستوي. والا بقات شي بليصه خاويه كنزيدو فيها لا كريم بحال هكذا وتنجرو باش كيكون لنا كله نيفو واحد بحال هذا الشكل هذا. الوغ هاد الجهه هادي باقا خاويه شي شويه غادي نزيدو فيها لا كريم بهذا الشكل هذا ونجرو بسباتول، وهنا كتشكل لنا سطح مستوي. من بعد كنجيبو الطرف الاخر ديال الجينواز وتنحطوها ونضغطو شي شويه بيدينا غير باش تقاد لينا، وندخيوها للثلاجه باش كتبرد لنا ديك لا كريم. من بعد ما كتبرد تنحيدو السيركل ديالنا، وشوفوا كيفاش كيكون داك الفخيز جامع راسو وديك الكريم حتى هي جامعه راسها. هنا غادي ندوزو للمرحله ديال التزيين، كيبقى اختياري ليكم. هذيك لا جينواز ممكن تسقيوها كيف ممكن ما تسقيوهاش اللي بغيتو، الا سقيتوها كان افضل. وغادي نزوقو هنايا بلا كريم شانتيي، انا طلعتها مع شويه ديال الفرomاج فري. التزيين كيبقى اختياري، ممكن ديروا ان كولي دو فريز، ممكن تحطوا غير الفريز هكذا من الفوق تزينوها بوريقات ديال البازيليك اولا اللي بغيتو نتوما. تنعمروا دوك الفراغات. علاش قلت البازيليك؟ لان داك البازيليك تيتواتى مع الفريز، لا لونو ولا اولا ورقه النعناع كاع. اذا هنا ملي تنساليو داك الوريدات كنجيبو الكونفيتور دو فريز كنبقاو نديرو غير قطعات بحال هكذا بوغ فيغ ان رابيل بلي حنا رانا دايرين كاطو د الفريز. على فكره كتجي لذيذه، يعني قلتها لكم شحال من مره في هذا الفيديو ده. كنتمنى نكون شرحت لكم مزيان ووضحت لكم الخطوات ديال هذا الكاطو هذا ولا ديال هذا لو فريزي، وكنتمنى تجربوها وتمتعوا بها. راه غزاله كتجي، نحطوها ان ديسير بوركوا با، علاش لا كتجي حتى هي زوينه. تنستمروا في التزواق ديالنا، وما نساوش هذوك لي شوت اللي كيسيطوا لينا راه ما تيضيعوش، تنقدروا نديروا بهم كويسات ديال بهاد لي جينواز والكريم اللي كتشد لينا كيف ما غادي نوريكم دابا. الوغ شوفوا بعدا الشكل ديال الفريز كيفاش كيجي من الجنب ديك لا جينواز والفريز ولا كريم، وهذا ها هو هذا الكويس هكذا انا درت له. الوغ درت انايا جينواز سقيتها مزيان بالفريز من التحت ودرت لا كريم، ودرت فوق منها جينواز عاديه، ودرت عاوتاني لا كريم وزوقتها من الفوق بلا كريم شانتي وبالفريز ولا اللي بغيتو. المهم حتى حاجه ما كتضيع. شوفوا ملي كنقطعوها كيفاش كيجي والطبقات ديالها باينين وزوينين ولذيذه وغزاله. كنتمنى تجربوها وتستمتعوا بها. واللي مازال ما اشتركش في القناه ديالي يشترك في القناه ويفعل زر الجرس باش ان شاء الله نتقاسموا كاع الوصفات ونتقاسموا لو بليزير بور كويزيني. هذا هو المهم. خليتكم على خير، نقول لكم بسلامه والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.